شبيك لبيك ابو عمر بين ايديك. راحت عليك يا ابني، خرب بيتك سيد راسي. لك شو في؟ لك شو في سيد راسي؟ صار قلبي بين ركبي، شو في؟ راحوا الذهبات سيد راسي. ليش معك ذهبات انت؟ لك لك سيد راسي لك. قديش معك؟ 50 ذهب و3 مجيدية و16 برغوت. 50 مجيدية معك؟ الله وكيلك. وما بتصخى وعم تتبعها لانك كحتة، الله روح لك اياهم. الله وكيلك صار لي 20 سنة عم جمع. هلا إما من هالسيرة جايب لك بشارة أنا. أنا بشارة سيد راسي؟ بدي أفتح 50 فرع. 50 فرع؟ إيه. من لك سيد راس المصاري. بدي صير شيف أبو عمر حول العالم. على أساس فرع دبي ما معك تكمل حقه سيد راسي. لك الله رزق، الله رزقنا سيد راسي. بتكون انت سرقته؟ لا والله، بس لقيته طميري. وين؟ بأرض دياري وتحت ليمونتي. هذول أنا سيد راسي، أنا حطيتهم هون. عم تخبي ذهباتك بحضني وعندي وتتدين مني، وعم تتدين مني فوقها، راحوا عليك سيد راسي. أنت ما بتاكل حرام، بتخاف الله سيد راسي، أعطيني إياهم. باكل هلا لا تجي تاكل بعقلي حلاوة، باكل حرام حلال، أنا وياك واحد سيدي، الله لا يفرق بيناتنا. الله وكيلك أنت مخبيها مشان نرفع فرعين ثلاثة أنا وياك. الله لا يفرق بيناتنا سيدي، واحد. ولا يفرق بيناتنا سيدي، أنت بدك تجيب لي الجلطة أنت. شو الجلطة؟ خليني موت أخي، كل شيء بأرض دياري وتحت ليمونتي إلي. 50. بوس ايدك سيد راسي، يستر على عرضك. كل مرة بسامحك، هلا لا. تبعاتي يا عمرو سيد راسي، انت ما بتسخى فيني شو والله بتجيني الجلطة. معك أكثر مني طلع سيد راسي. جتني جلطة خلاص. يا لطيف. خلص قوم قوم قوم، بعطيك الليمونة، خدها كل الليمونة خدها. وشو بدي بالليمونة سيد راسي؟ ما بيطلع حقها 10 براغيث. راحت القماشة سيد راسي صبيت.